لو انت شفت الفيديو ده قبل كده، ازاي بقى بجيب المؤثرات الصوتيه بالجوده دي ومجانا؟ الموضوع ببساطه هو برنامج اسمه ساوند كيو، وده مش اي حد يعرفه على فكره. كل الفكره لما بتفتح عندك ساوند كيو بتخش في السيرش تبحث عن اي ساوند افكت انت عايزه، وبمجرد ما تلاقي الساوند افكت اللي انت عايزه بتيجي هنا وتدوس وتشد وتسحب عندك الساوند افكت على التايم لاين في برنامج المونتاج بتاعك ايا كان. الميزه كمان الاكبر فيه ان انت ممكن تغير في سرعه الساوند افكت او تاثيره، وكمان ممكن تحدد جزء معين من الساوند افكت اللي انت عايز تاخده وتسحبه وتشده عندك في التايم لاين، وبكده انت هتعرف تعمل ساوند ديزاين بمنتهى الروقان. هتلاقيني سايب لك لينك البرنامج في اول كومنت او في البروفايل، في اللينك اللي موجود في البروفايل. وانت في البروفايل بقى ما تنساش تعمل لي فولو، وهلا والله.